السلام عليكم خوتي les DZ youtubeurs، معكم خوكم Algérien كي Algérien زنده كي العاده. هاد la vidéo ان شاء الله نديروها خفيف ظريف في حضور الحاجة رحمه يمانا، ان شاء الله ربي يجعلها رحمه علينا وعلى المؤمنين اجمعين. يا خوتي عندي نداء ليكم، اللي راهو يشوف هاد الشيء هذا كاع وما تزعزعش قلبه، والله غير وكيلو ربي وكيلو ربي وكيلو ربي. هل يا هل ترى نقبلوا انه ام من امهاتنا مرمية الرمية هذه وحنا نشوفه؟ enough is enough، لازم on passe à l'action، لازم قبل العيد ان شاء الله بخير ربي سبحانه عز وجل. وانتوما حاجة رحمه يمانا ربي يحفظك في سكنتها ان شاء الله. هذا ما كان يا خاوتي، هذا واش نقول لكم، وراكو شتوا بعينكم، راكو شتوا بعينكم، ما عندي ما نقدر نقول لكم فوق هذا الشيء. خاوتنا في مونريال، خاوتنا في امريكا، في فرنسا، dans les quatre coins du monde، il faut qu'on bouge. الله يطول عمرك. هذا واش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، والسلام عليكم. حيجيب عليكم بلاوات. امين. واللي ياخذ عقابكم هو الحشيش المنجل. الله اكبر الله اكبر. هذه هي. ربي يسلم ولادي. امين. ما عطاني ربي. الحمد لله الحمد لله هو العاطي. غيريهم بالضحكه تاعك، غيريهم، امي غيروا كي يشوفوا الضحكة في وجهك. هكذاك الحال. ما شاء الله، شوف هذاك النور. النور نور طاح على وجهه. راهو بيناتنا ربي خاوتي، بيناتنا ربي في العواشر الاخرى تاع رمضان. اليوم هذا اليوم كيما اليوم كانت الصحابة صايمه وفتحوا مكة. هاي ان شاء الله نكونوا احنا نفتحوا البيت تاعنا ان شاء خير خالف لخير سالف، وان شاء الله نفتحوا بيت الحجة رحمه. هذا ما كان، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. السلام عليكم. كان معكم اخوكم Algérien زنده والحاجة رحمه، حاجة رحمه، واخونا كريم. السلام عليكم. واخونا عبد الرزاق. ربي يحفظك. ربي يبارك فيكم ان شاء الله. السلام عليكم.